بسم الله الرحمن الرحيم. المحاضرة السابعة عنوانها مقاييس أصوات اللين. أهداف المحاضرة: أن يتقن الطالب مهارة أداء الحركات العربية وتفريعاتها، أن يميز الطالب بين مقاييس أصوات اللين في العربية وغيرها من اللغات، أن يتعرف الطالب على دقائق الحركات العربية. عناصر المحاضرة: مقاييس الكم المخرجي: الكسرة الخالصة، الضمة الخالصة، الفتحة المرققة، الفتحة المفخمة أدنى، الفتحة المفخمة أعلى. الإمالة ومقاييس جونز: الكسرة المشمة ضمة، الضمة المشمة كسرا، الضمة غير الخالصة، الضمة المشربة فتحة، الكسرة المشربة فتحة. مقاييس الكم الزمني: مراتب الصوائط القصيرة، الحركات الطويلة، الحركات القصيرة. الإشمام، الروم، الاختلاس. بداية لنا أن نتساءل: تكمن صعوبة النطق عند تعلم اللغات الأجنبية في أداء الحركات أي الصوائط كما ينطقها أبناء تلك اللغات، فكيف يتأتى لنا إتقان تلك الحركات؟ أولا، مقاييس الكم المخرجي. متى نظرنا إلى الحركات العربية من خلال ما نقله إلينا علماء اللغة القدامى ومن خلال ما سجلته القراءات القرآنية المتواترة مشافهة واللهجات العربية الخاصة، نجد أنها لم تحظى بالاهتمام الكافي لدى القدماء، وقد تمثل هذا في إهمالهم وضع رموز دقيقة لهذه الحركات بما تحمله من انحرافات متنوعة، ولعل هذا ينبع من تركيزهم الكامل على الصوامت باعتبارها أصول الكلمة دون الصوائط. ولسنا في حاجة إلى التماس الأعذار لتعليل عدم العناية بتلك الحركات، لأننا وجدناهم يدركون كنهها كما كانوا على علم بالفرق بينها أو بالفرق بينهما، أي الصوائط والصوامت، أو الصوائط الطويلة والصوائط القصيرة، أو الحركات الفتحة والكسرة والضمة، فكانوا يدركون الفرق بين هذه الحركات وبين الصوامت في المخرج والصفات، كما أدركوا الفرق الزمني بين الحركات الطويلة والقصيرة، كما أدركوا الفرق بين الحركات بما تشكله من اختلاف في أعضاء النطق من صوائط فرعية. فالحركات الأساسية في اللغة العربية ثلاث، يتفرع منها كما زمنيا ثلاث طوال، كما يتفرع منها كما مخرجيا ثلاث حركات أيضا، إلا أننا إذا عرضنا الحركات العربية على المقاييس التي وضعها المحدثون نجد أنها تزيد على ذلك قليلا. فالحركات التي وصلتنا من خلال القراءات القرآنية وبعض اللهجات العربية كما مخرجيا 4 أنواع. النوع الأول حركات أصول وفروع سجلها القرآن الكريم واعتمدتها اللغة النموذجية، وهي: أولا، الكسرة الخالصة، يقابلها المقياس الأول من مقاييس دانيال جونز اللي هو يرمز له بهذا الرمز الذي تشاهده أمامك، وفيها يرتفع مقدم اللسان حال النطق بها تجاه الحنك الأعلى إلى أقصى حد ممكن مع بقاء هذا الصوت حركة، أي بحيث إذا ارتفع أكثر
من ذلك ضاق المجرى إلى درجة ينتج عنها حفيف مسموع، وتكون النتيجة هي إصدار صوت آخر هو الياء الصامتة أو شبه الصائتة، في نحو يلد ونحو يكون. وتكون الشفتان حال النطق بهذه الحركة منفرجتين، نحو كسر الباء والميم والهاء والنون والخاء من بسم الله الرحمن الرحيم، وكذلك القاف من المستقيم. ثانيا الضمة الخالصة يقابلها المقياس الثامن الذي يرمز له بهذا الرمز الذي تشاهده أمامك من مقاييس دانيال جونز، وفيها يرتفع مؤخر اللسان حال النطق بها تجاه أقصى الحنك الأعلى، بحيث يكون الفراغ بينهما يسمح للهواء بالمرور دون إحداث حفيف، وذلك لأن أقصى اللسان لو ارتفع تجاه الحنك الأعلى أكثر من ذلك لا أحدث حفيفا مسموعا ينتج عنه صوت الواو الصامتة أو الشبه الصائتة، في مثل ولد، مع ملاحظة أن الشفتين تكونان مضمومتين ومستديرتين مع هذا الصوت، نحو ضم القاف والهاء من قوله تعالى قل هو الله أحد، قل. ثالثا الفتحة المرققة يقابلها المقياس الرابع من مقاييس دانيال جونز، والذي يرمز له بالرمز الذي تشاهده أمامك، وفيها يكون مقدم اللسان حال النطق بها منخفضا أي هابطا إلى أقصى ما يمكن أن يصل إليه في الفم، بحيث يكون مستويا في قاع الفم مع انحراف قليل في أقصى اللسان نحو أقصى الحنك الأعلى، نحو أقصى الحنك. أما الشفتان فتكونان في وضع محايد، أي أننا لا نلاحظ فيهما بوضوح صفة الاستدارة ولا صفة الانفراج، ولكنهما على أي حال أقرب إلى الانفراج منهما إلى الاستدارة. وهي الفتحة التالية لصوت مستفل، أي غير أحرف الاستعلاء المجموعة في قولهم خص ضغط قض، إضافة إلى الراء واللام في سياقات خاصة. ومثال تلك الحركة حركة الميم من مالك، والنون من نعبد. رابعا الفتحة المفخمة أدنى يقابلها المقياس الخامس من مقاييس دانيال جونز، ويرمز له بالرمز الذي تشاهده أمامك، وفيها ينخفض أقصى اللسان حال النطق بها إلى أقصى حد ممكن مع رجوع هذا الجزء من اللسان إلى الخلف قدر الطاقة. ويلاحظ أن الشفتين تكونان معه غير مضمومتين، بل تأخذ في الاستدارة قليلا. وهي الفتحة التالية لكل من القاف والخاء والغين من أحرف الاستعلاء، نحو فتح الخاء من خائب، والقاف من قائم، والغين من غائب. خامسا الفتحة المفخمة أعلى يقابلها المقياس السادس من مقاييس دانيال جونز، ويرمز له بالرمز الذي تشاهده أمامك. وفيها ينخفض مؤخر اللسان إلى حد ما، ولكنه لا يصل في درجة انخفاضه إلى الدرجة التي يصل إليها مع الحركة الخامسة، كما أن الشفتين تأخذان طريقهما إلى الاستدارة في درجة بين حاليها مع الحركة الخامسة والسابعة. ومن خلال ما نسمعه من مجيدي قراء القرآن الكريم في عصرنا هذا نجد أن هذه الحركة ترد في السياقات التالية: حركة الفتح التالية لأحرف الاستعلاء المطبقة الصاد والضاد والطاء والظاء، حركة الفتح التالية للام من لفظ الجلالة الله المسبوقة بفتح أو ضم، حركة الفتح التالية للام المسبوقة بطاء أو صاد أو ضاء مفتوحة أو ساكنة، نحو يظلمون والطلاق والصلاة في رواية ورش عن نافع. حركة الفتح التالية للراء عند جميع القراء خلا ورشا للمسبوقة بياء ساكنة، نحو بصيرا أو كسر نحو مقتدرا. النوع الثاني حركات فروع سجلتها بعض القراءات القرآنية ولم تعتمدها اللغة النموذجية،
وهي الإمالة. وحقيقتها أن تنحو بالفتحة نحو الكسرة وبالألف نحو الياء كثيرا، وهي المحضة، ويقال لها الإضجاع، ويقال لها أيضا البطح، وربما قيل لها الكسر أيضا، ويقال لها وقليلا وهو بين اللفظين، يعني أن تنحو بالفتح نحو الكسر إما كثيرا وإما قليلا. وقليلا هذا هو ما يطلق عليه بين اللفظين، ويقال له أيضا التقليل والتلطف وبين بين. فهي بهذا الاعتبار تنقسم أيضا إلى قسمين: إمالة شديدة وإمالة متوسطة، وكلاهما جائز في القراءة جار في لغة العرب. وهي ضرب من الانسجام الصوتي لئلا تختلف الأصوات فتتنافر، وهي تختص بلغة أهل الحجاز ومن جاورهم من بني تميم وغيرهم، وهي فرع على التفخيم، والتفخيم هو الأصل بدليل أن الإمالة تفتقر إلى أسباب توجبها. وفي الإمالة يأخذ اللسان طريقه من وضعه الذي عليه إلى الصعود نحو الحنك الأعلى، وقد يكون الوضع الأول قبل الإمالة هو التفخيم الأدنى أي الحركة الخامسة في نحو فسقى، أو التفخيم الأعلى الحركة السادسة في نحو يرضى، لكنه في كل يأخذ مرحلتين تشكل كل مرحلة منهما حركة من حركتي الإمالة. لذلك قسم العلماء الإمالة إلى قسمين: إحداهما الكبرى وهي المراد عند الإطلاق، وحدها نطق بألف خالصة فتصرف إلى الكسر كثيرا، والثاني الصغرى ويعبر عنها بالتقليل وببين بين وحدها النطق بألف منصرفة إلى الكسر قليلا. الإمالة ومقاييس جونز. يتضح لنا من خلال الوصف السابق للإمالة أنها تأخذ حركتين من هذه المقاييس: الحركة الثانية هي التي يرمز لها بالرمز الذي تشاهده أمامك، وهي أقرب إلى الياء منها للألف. الحركة الثالثة التي يرمز لها بالرمز الذي تشاهده أمامك، وهي أقرب إلى الألف منها إلى الياء. ثانيا الكسرة المشمة ضمة، والذي نقصده هنا هو الحركة التي لا نجد ما يشاكلها من مقاييس جونز إلا إذا ألحقناها بالحركة التاسعة الذي يرمز لها بالرمز الذي تشاهده أمامك، غير المعلومة لنا على وجه الدقة، لكننا نستطيع تفسيرها في العربية كما وصفها علماء اللغة القدامى وكما ينطقها مجيد القراءات القرآنية في عصرنا. قال ابن الجزري: واختلفوا في قيل وغيض وجيء وحيل وسيق وسيء وسيئت، فقرأ الكسائي وهشام ورويس بإشمام ضم كسر أوائلهن، ووافقهم ابن ذكوان في حيل وسيق وسيء وسيئت، ووافقهم المدنيان في سيء وسيئت فقط، والباقون بإخلاص الكسر. وحقيقة الإشمام في تلك الكلمات على النحو الذي تشاهده وعلى النحو الذي تسمعه الآن مني: قيل، غيظ، جيء، حيل، سيق، سيئ، سيئت، هكذا. النوع الثالث حركتان فرعيتان لم تسجلهما القراءات القرآنية ولم تعتمدهما اللغة النموذجية، ولا شك أن هاتين الحركتين عرفتهما بعض اللهجات الخاصة ضيقة الانتشار، لذا لم يكتب لهما من الشيوع ما يجعلهما معتمدتين في اللغة النموذجية بل القراءات القرآنية، وهما الضمة المشمة كسرا، وقد أشار إليها ابن جني في باب في كمية الحركات بقوله: الضمة المشمة كسرا كضمة قاف منقر أو المنقر، وضمة عين مذعور وابن بور في الباء، فهذه ضمة أشربت كسرا كما أنها في قيل وسيرة، قيل وسيرة كسرة أشربت ضما، فهما لذلك كالصوت الواحد. ثانيا الضمة غير الخالصة، وهي تلك الضمة التي ننطق بها في الدارجة اللغة العامية عند نطقنا كلمة موت نقول موت، وأحسب من ذلك ما جاء في كلمة حضر موت في قول أبي صخر الهذلي:
مزنة من حضرموت مربة ضجوع لها منها مدر وحالب. قال السكري شارح هذا البيت: حضرموت لغتهم أي لغة هذيل. وقد رجح بعض الباحثين أن الضم في حضرموت ليس ضما خالصا وأنه ضم ممال نحو الفتح، وهو الدكتور ضاحي عبد الباقي. النوع الرابع حركتان فرعيتان ليستا في كلام العرب: الضمة المشربة فتحة والكسرة المشربة فتحة، وهما حركتان اقتضتهما القسمة العقلية. قال ابن جني: لكن ليس في كلامهم ضمة مشربة فتحة ولا كسرة مشربة فتحة. ثانيا، من قياس الكم الزمني، تتميز الصوائط عامة باتساع مخارجها، لذا وصفها الخليل بن أحمد بالهوائية. وقد أدرك علماء اللغة القدامى طيب الله ثراهم أن الفرق بين الفتحة والكسرة والضمة وبين أحرف المد الألف والياء والواو هو فارق زمني، فمتى أطلنا زمن النطق بالفتحة صارت ألفا، وكذلك إذا أطلنا زمن النطق بالكسرة أصبحت ياء، وإذا أشبعنا الضمة تحولت إلى واو، وهو ما أسماه ابن جني مطل الحركات. ونستطيع القول بأن ما قرره علماء العربية من نسبة الحركات ينطبق عليها كلها سواء كانت قصيرة أم طويلة. مراتب الصوائط القصيرة، وإذا تتبعنا مراتب طول في أصوات اللين في اللغة العربية في السياقات المختلفة من خلال ما ذكره علماء التجويد والقراءات القرآنية، نجد أنها تصل إلى 7 مراتب، 4 منها خاصة بالصوائط القصيرة، وهي مرتبة الإشمام مجرد تحرك أعضاء النطق بالضمة، مرتبة الروم بمقدار ثلث الحركة، مرتبة الاختلاس بمقدار ثلثي الحركة، مرتبة الحركة الكاملة الصائت القصير، وثلاثة للحركات الطويلة، مرتبة الحركتين الصائت الطويل، مرتبة الحركات الأربع بمقدار صائتين طويلين، مرتبة الحركات الست بمقدار 3 صوائط طويلة. والأصول من هذه المراتب يتمثل في الحركتين هما الصائت القصير الحركة الكاملة، وهي نقطة انطلاق لمراتب التقصير الإشمام والروم والاختلاس، والصائت الطويل الحركتان وهي نقطة انطلاق لمراتب الإطالة أي الحركات الست. وحقيقة الإشمام هكذا في قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين، إشارة فقط بالشفتين، إشارة فقط إلى الضمة بالشفتين، ويكون فقط في حالة الرفع في الوقف: إياك نعبد وإياك نستعين. أما الروم فهو الاتيان بثلث الحركة في نحو إياك نعبد وإياك نستعين هكذا. أما الاختلاس فهو الإسراع بالنطق بالحركة، كما في قوله تعالى في قراءة بعض من قرأ: إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله نعم ما يعظكم به. هكذا. أسئلة اقرأها ثم أجب عليها كما تشاهدها أمامك.